FIFACoinsBuy.com موقع لبيع ال coins على ال Xbox وال PlayStation وال PC، ولا تنسون تستخدمون كود الخصم بندريتا X نفس اسم القناة عشان تحصلون خصم 6%. يلا انا دحين ماو مزرعة. لا يا الله سيدي، خذ الخبرة لها. يا سلام عليك، يا سلام عليك يا غبي كستيريا، حرام عليك والله ذي تضيع. شوف يا الله، جرب قبل لو هدف كذا دايم. يا سلام. واو شلكته يا بندر، توفى. هذا الاصفراني كويس، اصفر المفروض احمر وكف عينه. طب لا يا رب يناول هنا بالغلط، يناول هنا بالغلط. على طول جرى. لا والله اني غبي. والله ولا شكله كريستيانو كانه يضحك هو ضحك. هذا الفريق ما له ضدنا المانيا. فريق والله بالغلط كذا، انا قال لك شابدي العرض رد الدين على عادة. يا دائما لك عند الحارس اضغط ضغطه واحدة ترى، انتبه ها دائما تصير يا اخي. كذا خشه كذا عمله اجت طاير طيارة. العب يا اخي، يا اخي ما العب الكورة حتى ما وصل رجلي، كيف جنبي جنبها الا عندك هي. يا اخي ما ادري مالي احسها بكتمه، احسها بكتمه. العب يا رباه باعد اريد ما ادري كيف. عبد جوعي هذا هدفك، هدفك ترفعها لك. شوت عليك هارب بندر. يلا واه من اللي يهز. هدف الرابع يسجل. انا قلت ما يروح. يا سلام عليك، يا سلام ما يروح. العب والله يمدينا، والله يمدينا. هيا يلا يلا والله الوجه المعصب. يلا ايه طلع يا الله عسكير. ها انت ما ذي الشلعه العجيبة. قال لك مسوي بنزيما عليك كيف يدق ابلع على ما هذا الشوطه. يلا هذا هدفك يا برا، والله حرام ما تسجله. يا سلام عليك، يا سلام. يلا يلا جيب بندر، يمدينا والله يمدينا. هيا شد حيلك بس. يلا هذا الهدف اللي بعده في الدقيقة 90. شو وقعه مات. يا سلام يا سلام يا سلام. ابلع جاء شده من قوته وشوته. يلا دين دين دين. يلا بعدين نتفاهم فيها. يلا ما له يناوي. يا رب يطلعون شكلهم. يا رب يطلعون. يس يا سلام عليك، يا سلام. فزنا في المباراة الثانية بدون تعب. يلا يلا مباراة ثالثة. فزنا في المباراة.